بالقراءة تدخلين دورة، ها بالقراءة تدخلين دورة بابا. العالم تدخلين بالانجليزي، بالرياضيات، انت بالقراءة. يلا رايحين انا وزهورة، رايحين نشوف المدرس الزهراء. هاي البنية الحلوة. درة. وش عم تخبل هاي ما شاء الله. شلاي. خليها يمك دروس خصوصية؟ ايه. راح اخليها يمك ان شاء الله، اجي القاها صايرة بلبل. خوش؟ شلونها ست؟ تقرا ولا ما تقرا؟ ان شاء الله قبل ما تغلب بنتك وروح منها. ها. ليش بيها بنت بابا؟ نون عيني. ليش ايش بيها بنت؟ ما تقرا؟ لا. نروح منها نفسح بيكم بالقاع. هذا غير اخلاق مدرسة هاي. تريدين فلوس؟ 5000. نروح ما عندي فلوس الى شعركم. ليش شرنا؟ يبدا راحي. امشي امشي حتى فلوس ما نطلع. امشي امشي ختولي ختولي ختولي. هي هاي باخلاق مدرسه هاي بابا. ها هاي اللي وديتيني عليه تقولي عليه خوش مدرسه.